السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم ديال المواد ديال ليكونومي وديال لا جيستيون. هاد السلسلة ديال لانتروداكسيون على ليتود دو دروا وصلنا لا سيكسيون 2 من بعد ما سالينا لي تري كاركتيريستيك ديال لا ريغل دو دروا باش كتميز لا ريغل دو دروا. دابا غادي ندوزو لا ريغل دو دروا اي لو زوتر ريغل دو كوندويت، حيت مكيناش غير لا ريغل دو دروا هي اللي كتنظم لنا العلاقات في وسط واحد المجتمع. كاينين d'autres règles de conduite. La règle de droit n'est pas la seule règle de conduite qui détermine les comportements sociaux de l'individu. هاد la règle de droit راه ماشي هي اللي كتحدد لينا هادوك المعاملات الاجتماعية ديال واحد الشخص. D'autres règles interviennent pour encadrer et organiser ces mêmes comportements. كاينين واحد القواعد اخرين اللي كينظموا لينا هاد التصرفات النيت. Il s'agit de la morale et de la religion. الأخلاق والدين. Droit, morale et religion font l'objet de définitions différentes. عندهم تعاريف مختلفة mais ont pour point commun de regrouper des règles. وعندهم واحد القاسم مشترك كيجمعوا واحد القواعد. Le mot droit est susceptible de plusieurs définitions. يقدر يكون عنده بزاف ديال التعاريف. Il constitue l'objet même de la justice et sa raison d'être. هو كيمثل المحتوى ديال العدل و السبب علاش توجد هذا العدل. d'un point de vue formel، من واحد الزاوية اللي هي ولا واحد الرؤية اللي هي رسمية. Le droit est un ensemble de règles consacrées par هو واحد المجموعة ديال القواعد consacrées par l'état dépositaire de l'autorité publique كيكونوا مصوبين من عند طرف السلطة العمومية. Par ailleurs, la règle de droit est un instrument indispensable de la vie en société. وهاد la règle de droit راه واحد الانسترومون اللي هو ضروري العيش وسط واحد المجتمع. أول رègle عندنا هي la règle religieuse. La différence entre la règle de droit et la règle religieuse réside dans le fait que la première est d'origine humaine alors que la seconde est d'origine divine. La règle de droit كنصاوبوها حنايا، الإنسان هو اللي كيصاوبها. La règle religieuse كتكون من عند الله سبحانه وتعالى. Au niveau de la sanction، la règle de droit la règle religieuse فيهم شي اختلافات. أول اختلاف la règle de droit كنصاوبوها حنا إنسان، و la règle religieuse كتكون من عند الله سبحانه وتعالى. Au niveau de la sanction، من ناحية المعاقبات كاين واحد الاختلاف آخر. La règle de droit est sanctionnée dans l'immédiat. La règle de droit كدير لك العقوبة sur place، كدير واحد الجريمة ولا واحد المخالفة واحد الجنحة ولا واحد شي حاجة ماشي هي هاديك sur place كتكون المعاقبة. Sanction civile ou pénale en fonction de la nature de l'infraction commise، على حسب هاديك داكشي اللي قمتي نتا بالارتكاب ديالو. Par contre، ولكن la règle religieuse est sanctionnée dans l'au-delà، يعني حتى من بعد عاد باش حتى عند الله سبحانه وتعالى عاد باش كتحاسب عليها. Cependant, la religion peut influencer pour une large part la règle de droit. La religion كيقدر يأثر على les règles de droit. C'est le cas du وعندنا الحالة ديال لو دروا ماروكان، القانون المغربي. En effet, le code de la famille est fondé sur les règles religieuses. قانون الأسرة راه بازي على les règles religieuses notamment وبالخصوص en matière de l'héritage، الإرث، le mariage والزواج إلى آخره. عندنا الباراغراف 2 la règle morale، الأخلاق. Elle peut être définie comme l'ensemble des règles issues de la vie en communauté. هو مجموعة ديال القواعد اللي
داروا من هذيك الحياة اللي كنعيشوها وحنا مجموعين et qui encadre le comportement social des individus وهي اللي كتأثر هذاك التصرف الاجتماعي ديال الأشخاص. La différence entre le droit et la morale، الفرق ما بين الدروة والأخلاق c'est que cette dernière n'a pas les caractères que les règles de droit. ما عندهاش نفس الأوصاف ديال la règle de droit. Le respect de la morale n'est pas obligatoire. الاحترام ديال الأخلاق ماشي إجباري. Car son rôle est de faciliter les relations sociales. حيت الدور ديالو غير كيسهل العلاقات الاجتماعية et la vie en commun des individus والحياة ما بين الأشخاص. Par ailleurs, certaines règles morales se sont transformées en règles de droit obligatoires et sanctionnées. ولكن بعض les règles اللي هما أخلاقيين من بعد ولاو حتى هما دي ريغل دو دروا ولاو سانكسيوني و اوبليغاتوار، خاصك ديرهم بزز منك ولا ما درتيهمش غادي تعاقب. سي لو كا دو دوفوار داسيستانس، الإلزامية ديال المساعدة و لوبليغاسيون دو بورتي سكور، والإجبارية ديال تساعد اون بيرسون اون دونجي، تساعد شي واحد اللي هو في خطر. هذا ملي كيكون واحد الشخص في خطر كيلزم عليك القانون بانك تساعده. كانت في الاول غير من الناحيه الاخلاقيه ولكن من بعد دخلوها في القانون. Cette règle était au début une simple règle morale de solidarité et de dévouement, mais au début des années 40 le législateur français l'intégrait dans le code pénal. المشرع الفرنسي في البدايه ديال السنوات 40 دخلها في الكود بينال. Cette règle impose à toute personne de porter secours à une autre en danger sous peine de sanction pénale. هاد لا ريغل كتلزم عليك بانك تساعد اي واحد كاين في واحد الحاله ديال الخطر، وإلا ما قمتيش بالمساعده ديالو كتعرض لواحد العقوبات جنائيه. لو ليجيسلاتور ماروكان، المشرع المغربي، تبع لي ديسبوزيسيون ديال هاد الكود بينال de 1962, notamment les articles 378, 430 et 431. L'article 378 prévoit des peines d'emprisonnement. هذا l'article 378 فيها عقوبات ديال الحبس اللي يقدروا يمشيو من 2 وميم بارفوا شي بعض المرات حتى ل5 سنين contre toute personne qui connaît la preuve de l'innocence، كيعرف واحد لا بروف دينوسونس هي واحد الدليل ديال البراءة دون بيرسون امبريزوني، ديال واحد الشخص اخر محبوس محكوم عليه بالسجن بور كريم او ديلي اي كي سابستيان دون ابورتي لو تيمونياج، وكيمتنع باش يعطي الشهادة ديالو aux autorités de justice ou de police، وكيمتنع باش يعطي ديك الشهادة ديالو للسلطات ديال العدل ولا للشرطة. هذه هي لا ريغل مورال، سالينا منها، سالينا من لا ريغل ريليجيوز. لي فيديو الجايين ان شاء الله غادي نخدمو، غادي ندوزو للشابيتر 2 وغادي ندويو على لي فوندمون دو لا ريغل دو دروا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو هذا، كنتمنى لكم التوفيق في الامتحانات ديالكم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.